عشان بس اوريك. اقسم بالله انت يا حيوان. بصوا شايفين عامله شويه بقى ده غير التاني نزلته ده بقى تاني. بصوا بس انا اعمله وهم يقفوا ياكلوا من غير اي حاجه، يعني لسه مفيش اي حاجه. والتانيه جريت بس انتوا شفتوها عشان هي سمعت بتاع التك تك. ما جريتش عشان حاجه والله. يا ريتني كنت وطيت عشان اوريكم المنظر، بس اوريكم قاعدين بياكلوا ازاي وما بيعملوش اي حاجه. طب خلاص ده خلاص عايزه تيجي تاكلي احلى حاجه في فتحه تكمل بقى عشان محدش يجي جنب ال 200 جنيه. ما انا عارفه انت عارفه مش مشكلة. بس ايه رايك؟ جامد صح؟ ربنا جامد. جامد. ده بقى مستنيه الابيض بقى. اهو ده لما لو عايزين طريقته بقى اقول لكم عليها. بصوا اقسم بالله وانا هقول لكم طريقه السلطه اللي بالبنجر السلطه دي بتاعتي انت. أنا اللي عاملاها. ازاي امكانياتي أنا اللي ليه؟ عاملاها. انا افتح لكم مشروع اكل، ايه رايكم؟ يعني فكرت في يلا. الموضوع ده بس يلا. هتسحل سحله صعبه بس يلا والله يبقى جامد. بجد. اعمل المطعم ريمو، صح يا جوش؟ ريمو بنات بقى. ماشي. ما انتوا ما بتعملوش حاجه، يعني انا هسميه احط جنبي اسمي بناتها وما بتعملوش حاجه. استني او هبقى افكر لك اسمه ايه ده اول ما طب ماشي.